هذه الرساله توصل لاكبر عدد من المواطنين والناس المسؤولين على هذا الملف هذا، حيت هادشي ولا كيخلع في هذا المغرب. حيت كل نهار ولينا كنسمعوا قضيه جديده، كل نهار ولينا كنسمعوا ملف جديد، كل نهار ولينا كنسمعوا فساد ديال الحكومه ديالنا. هادشي وسط واحد الصمت رهيب. مؤخرا الدريه الطالبه مسكينه اللي توفات حياه، كنا كنتظروا من الحكومه ديالنا بان تخرج بشي تصريح باش تلقى حلول ناجعه للشباب اللي كيمشي في الباطوات وكيموت. نتفاجأ بتصريح السيد وزير، تصريح ديال السيد وزير خرفي شنو كيقول؟ باننا سنعمل جاهدين على الامساك بالعصابات الاجراميه التي تتاجر بالبشر. ونسيت يا الخلفي بانك خاصك تبحث على حلول ناجعه للشباب اللي كيموت في عرض البحر. تالي هادشي بزاف هاد الزمر هذا كل نهار اخبار. هذا زي ثاني الشو هذه اليوم ديال هذا الوزير يتيم، وزير التشغيل. هذا مؤخرا كنت خارج تصريح في التلفازه، و2400 درهم ديال السميك هي كافيه باش يعيش مواطن مغربي، هي كافيه باش يعيش مواطن مغربي. محال واقيلا فاش تكفيك انت باش تاخذ شي عشيوه ديال السوشي في الشونزيليزي بلا حياه بلا حشمه. حزب منافق، حكومه يا البو يا العياذ بالله. بارطاجيوا الاخوان الله يرحم لكم الوالدين باش تا كتب الله وجاب الله وتعتقلنا في هذا الملف هذا، ما يلبسوش لينا شي تهمه اخرى ولا يجيبونا شي قضيه اخرى. اليوم الملف اللي غادي نناقشوا هو خاص بواحد واحد الوزاره اللي حساسه في المغرب عندنا، وزاره الخارجيه. وتصانتوا معايا المغاربه الله يجازيكم بخير، وحلوا معايا ودنيكم ونحاولوا نتناقشوا في هذا المباشر هذا. اليوم فضيحه متعلقه بوزاره الخارجيه التي يترأسها السي ناصر بوريطه اللي عينوا لنا الملك، واخا ماشي مشكل. والبارح قتلتوا حياه مواطنه مغربيه. هذا الملف الاخوان اللي طيح في يدي دابا وعندي بوثائق وبحجاج وبدلائل، ماشي غدا وبعدو يجيبوا يا واحد ولا وكيفاش وعلاش وانت تمارس الهرطقه وهادشي اللي كتقول غير هضره خاويه. لا، هادشي عندنا بالدليل، هادشي غنوصلوا ان شاء الله لمحكمه لاهاي، ماشي غير المحاكم ديال المغرب هنا. الملف اللي عندي الاخوه اليوم هو بواحد دبلوماسي مغربي اسم ديالو عمر السمار. هاد الدبلوماسي مغربي الاخوان خرج من بلادو صيفطاتو في 2008 بتعيين وزاره الخارجيه. قالوا لي سير اسيدي غادي تمشي لاديس ابابا اللي كاينه في دوله اثيوبيا، وغادي تخدم تما باش تسحب لينا الاعتراف، الاعتراف ديال دوله اثيوبيا للدوله المزعومه البوليزاريو، وحنا معاك وحنا كنوفروا لك الحمايه الخ من هذيك اللغه ديال الخشب اللي وينا كنسمعوها وكيجينا الملل. هاد الدبلوماسي المغربي مشى خدام، مشى ديبلاسي باش يخدم على ودية البلد ديالو. هادشي راه هذا كيطمعونا، يقولك التجنيد الاجباري ولا خاص نزرعوا في الشباب حب المواطنه. وصلت لي المواطن المغربي هذا راه دبلوماسي وما سلمش من الغطرسه ديال هاد الدوله هادي وديال هاد الحكومه. هاد الدبلوماسي الاخوان تغتال في 2008، تقتل كان هو والزوجه ديالو، وجات واحد العصابه اجراميه في اثيوبيا حيت مرضاش بالعلم ديال بوليزاريو يتعلق حدا الدرابو ديال البلاد. اوكي، تصيد فيه الروح ديال الوطنيه الله يجازيه بخير. كيتغتال الاخوان كما موضحون في التقرير الطبي. ها هو الله يجازيكم بخير، هنا في التقرير الطبي موضح بان السيد مضروب بحديده راسو، تضرب راسو وديك الحديده مسمومه. هزوه داو للسبيطار تما في اثيوبيا، من سبيطار داو لسبيطار اخر. اتصلت السفاره المغربيه مع اثيوبيا هنا، جابوا المستشفى ديال الشيخ زايد. السيد توفى مات، هادشي ما سمعناش عليه الاخبار. واخا السيد شهيد، القضيه الوطنيه كان كيدافع تما لحدود الساعه غادي مزيان. ولكن الخطير في الامر في هذا الملف، السيد ملي جا هنا للمغرب المستشفى ديال الشيخ زايد شنو قالوا عليه؟ قالوا ودي بان هذا السيد هذا ما توفاش نتيجه ضربه في الراس،
هاد السيد هذا قلت لكم الاخوان فاش جابوه هنايا المستشفى شيخ زايد في الرباط ما قالوش بان هاد السيد دبلوماسي توفى نتيجه ضربه على الراس، لا، باش تبقى العلاقه مع اثيوبيا ونحاولوا بانها تسحب الاعتراف ديال بوليزاريو، قالوا بانه دار كسيده تمايه عاديه. وهذا الشيء في صمت رهيب الاعلام ديالنا، هادشي ما دواش عليه. هادشي مساله الاغتيالات اللي كتوقع للدبلوماسيين المغاربه راه وزاره الخارجيه ما كتذاكرش عليها، راه ما كتبغيش هادشي توصلوا للمواطنين باش ما ياخذوش عليها شي نقطه سوداء وما تقولش بان المملكه المغربيه ما مدياش في الرعايه ديالها. ماشي مشكل، الزوجه ديالو ماشي غنقول لك تم الترحيل ديالها من اثيوبيا، تم الطرد ديالها من اثيوبيا من طرف السفير المغربي، قال لها غتهزي شطيطك في ظرف 48 ساعه غتمشي للمغرب. جات السيده الزوجه ديالو المغرب في انتظار بان السيد غادر لي واحد المراسم ديال الدفن، غتلقى شي مكالمه هاتفيه من ملك البلاد يواسيها ووالو، وبحال الدبانه بحالو بحال الوفاه ديال ديك الدريه مسكينه حياه اللي ماتت في عرض البحر، بحالها بخوشه ميته في اديس ابابا، لدرجه الزوجه ديالو كتمشي للوزاره ديال الخارجيه ولات ممنوعه منعا كليا بانها تدخل وزاره الخارجيه. الملف ديال عمر السمار تم الطمس ديالو، ما بقاش في وزاره الخارجيه، مرتو ما خدات لا تعويض، ما خدات لا معاش على راجلها، ما خدات لا اعتراف من طرف وزاره الخارجيه بالاعمال اللي كيقوم بها راجلها، ما والو، موت بحال شي حجره جي طابل. كدافع على المغرب ونصفقوا لك، نهار كتوقع لك الواقعه يتخلون عنك، لدرجه واحد المسؤول في وزاره الخارجيه ملي الزوجه ديال الدبلوماسي ولات كتسعى ولات كتطلب، قال لها تمارسي معايا الجنس عاد نجبد لك الدوسي ديال راجلك. بالله عليكم واش بحال هكا كيتعامل المواطن المغربي اللي كيدافع على الوطن ديالو؟ هذا الملف هذا ها هو عندنا بالدلائل وعندنا بالحجج، ما كندويوش الاخوان من فراغ، بوثائق وبدلائل وبدي دوسي من عند السفاره لاثيوبيا وتقارير طبيه كتقول بان السيد مات حيت تغتال، ما تفتح لا تحقيق، ما وزاره الخارجيه تحركات، ما والو. خاصكم تعرفوا الاخوان بانه ودي السلاح اللي ولا عندنا حنا هنا، خاصكم تعرفوا الاخوان بان السلاح اللي ولا عندنا هنا في الفيسبوك اشنا هو البارطاج. ما تقولش هي البارطاج ما كيدير والو، البارطاج كيجيب نتيجه، البارطاج خلى الحكومه تهضر، البارطاج خلى الخلفيه يخرجوا عن صمته ويتكلم ويخاطب الشعب، حيت اكبر ضغط اللي كيتمارس على الدوله المغربيه من طرف الشباب الناشط كيموت، ملي كيولي مغربي كيموت في عرض البحر وما كتهضرش عليه، والدوله في صمت رهيب، وملي كيولي دبلوماسي مغربي مصيفطه وزاره الخارجيه باش يدافع على هذه البلاد وباش يسحب الاعتراف ديال البوليزاريو من طرف الدوله الاثيوبيه وكتسكت عليه، فانت اكبر فاسد ووزارتك اكبر فاسده. واش بغيتوا المغاربه يوليو يطلبوا؟ واش بغيتوا المغاربه يوليو يسعاو؟ فين هو يد الحق والقانون؟ فين هو التدخل الملكي اللي كيديها في الرعايه ديالو؟ فين كمالك الفقراء اللي كتدعي بانك مالك الفقراء وكتستجب للتطلعات ديال المواطنين؟ بالله عليك ولينا كنشوفوك غير في السفريات، ولينا كنشوفوك يا في ابو ظبي يا في فرنسا، ها انت غايب هنايا كدور، ها انت انا في فتره نقاهه والشعب ديالك كيضيع والشعب ديالك ينهب، لدرجه وزير الخارجيه كيقول المراشد السفير عمر السمار ما عندي ما ندير لك، ملف كبير عليا. ومن اللي كبير عليك انت وزير الخارجيه؟ عند من غنمشيو؟ واش الوزاره الوحيده اللي خاصها تتجه ليها هاد السيده باش تاخذ حق ديال راجلها كتسد عليها البيبان وكتستدعي شركه امن خاص كتوقفها كتقول لهم هذيك السيده ما تدخلش تمشي تموت؟ بالله عليك فين وصلنا بالدرجه ديال الظلم والدرجه ديال الاستبداد والدرجه ديال القهر؟ وانا ما غاديش نسكت على هذا الملف، حيت هذا الملف عارفو مالي بالفساد. هذا الملف هذا الاخوان هذا
تمحى، ما بقاش وزاره خارجيه. هذا الملف هذا حاليا اللي كتشوفوا فيه ما كاينش في وزاره كما كتسمعوني. هذا الملف تمسح من وزاره خارجيه باش هاد السيده ما تاخذش الحق ديالها. لا عليك تقهرنا، قسما بالله الا تقهرنا بالله. فين غاديين بالظلم؟ فين غاديين بهذا الاستبداد؟ فين غاديين بهذا الحقره لهذا الشعب؟ فين؟ كنتمنى من اي مغربي حر يدخل ويبارطاجي هذا الفيديو هذا، يوصل الصوت ديال الشعب. هذا البارطاج هو اللي بقى عندنا السلاح الوحيد في ظل هذا الاعلام الفاسد، هذا الاعلام المستبد. فالله يجازيكم بخير الاخوان. ما غنديرش غير حلقه واحده، مازال حلقات اخرين وغنفسر لكم فيهم كل ما يتعلق بهذه القضيه هذه. كعيت حقدت على هذه البلاد هذه قسما بالله.